في تونس كيفاش نقيسوها الظرفية الاقتصاديه؟ الظرفية معناتها هما فما مؤشرات ايجابية نجموا نشوفوها في تونس، اما زاد فما مؤشرات سلبيه. المؤشرات الايجابية هو اللي راهو مؤشر النمو متوقع في تونس في 2026 راهو باش يوصل 3.3%. Donc هذايا يتسمى تحسن par rapport لل 2025. اما وهذايا وفات من وين جينا الرقم هذايا؟ على خاطر استقطبنا سياحة خير، عملنا انتاج زيت زيتونه باهي سنه، فما تراجع نتاع العجز التجاري نتاعنا، فما تراجع زاده في التضخم، l'inflation معناتها نتاعنا من ولات 4.8 كانت 4.9%. اما فما زاده مؤشرات سلبية اللي هو النمو نتاعنا احنا ال 2.5% رانا نعملوا فيهم، اللي عملناهم 2025 وحتى اللي باش نعملوهم 3.3 en 2026، راهم ما همش قادرين باش يشغلوا، باش يعملوا ديناميكية في الاقتصاد التونسي. وهذاك علاش معناتها لازمنا راهو نعاودوا فات نشوفوا اللي معناتها عندنا مشكل اللي هو راهو الاستثمار في تونس ضعيف.